أهلا بحضراتكم في أولى حلقات الجريدة الرسمية. الجريدة الرسمية هنتكلم فيها عن تاريخ مصر الجميل، تاريخ مصر الحديث اللي ابتدى من أول ثورة 1919. نحكي قصة كفاح شعب ونضال شعب، ونشوف انعكاس ده على الحاضر، انعكاسه على كمان المستقبل. احنا لما بنقرا التاريخ مش عشان بس نحكي حكايات، لا، عشان نشوف ازاي المستقبل هيروح فين. هو التاريخ بيعيد نفسه ولا احنا اللي بنعيد التاريخ باننا بنعمل نفس الافعال ونفس التصرفات؟ قصة كبيرة، صراع كبير ما بين التاريخ وما بين الحاضر وما بين المستقبل. الجريدة الرسمية هتحاول تفك الشفرة دي، شفرة التاريخ المصري الحديث. خليني أبدأ معاكم بالحكاية الكبرى المؤسسة للتاريخ المصري الحديث للتغير في السياسة المصرية بالكامل، ثورة 1919. حكاية كبيرة جدا ولدت كل حاكم مصري، ولدت ثورة 1919، أسست لثورة 1952، هي مؤسسة بكل حال من الأحوال. القصة الحلوة دي بتبدأ بحكاية أحلى، ست مصرية جميلة، الجلابية المصري المعروفة الملس سنة 19. الستات كانوا بيتداروا في الوقت ده، في الوقت اللي فيه كل الستات بتتدارى، ست مصرية جميلة خرجت الشوارع عشان تخبط على طشت نحاس، عشان تقول وتحذر وتبلغ الناس ان احنا هنبدأ ثورة 1919، ماشية وسط الجنود الانجليز بكل شجاعة وبكل همة. هم ما يفهموش دقة الطبلة دي، لكن هي كانت بتدق على الطشت عشان تقول للناس حي على الجهاد، حي على الفلاح، حي على الثورة الجديدة اللي هتقوم في مصر وهتغير شكل التاريخ بالكامل. دايما عظيمات مصر وستات مصر دايما بيأسسوا للحظات الانتقال الكبرى. اللي عايز تقرا تاريخ مصر طوف وشوف زي ما قالت الست في جنة بلادنا، واتفرج وشوف، اتفرج وشوف التاريخ ازاي حرك الحياة السياسية في مصر وازاي غير مجريات وشكل الحياة بالكامل. لما في ثورة 19 قررنا ان احنا نقول للانجليز كفاية، كفاية وجودكم في مصر، كفاية الحماية البريطانية على مصر، ونطالب بالاستقلال للشعب المصري العظيم. دي كانت بداية حكاية جديدة فيها تقدر تشوف وتعرف بلدك اتحركت لقدام ازاي، تقرا تاريخك عشان تقدر بعد كده تقرا المستقبل. اللي حصل بعد ما خلصت الحرب العالمية اللي قعدت تقريبا 4 سنين، الحرب العالمية الأولى، حصل إنه الرئيس الأمريكي اتكلم ونادى بحق تقرير المصير للشعوب. مين التقط ده؟ التقط ده الساسة المصريين، التقط ده طبعا سعد زغلول ورفاقه. إيه ده؟ ده في توجه جديد في العالم إنه بعد ما انتهت الحرب إحنا نقدر يبقى لينا حق تقرير مصيرنا، نبعد المحتل عن البلد، نبعد الإنجليز، وكمان ممكن نفكر في شكل وسيطرة الحكم العثماني والتعامل مع السرايا في الوقت ده. الحرب العالمية الأولى خلصت، الرئيس الأمريكي اتكلم عن حق تقرير المصير، ومن هنا اندلعت الفكرة والشرارة الأولى عشان نبدأ فصل جديد من التاريخ المصري عن ثورة 1919. من ساعة ما ابتدت الحرب العالمية الأولى 1914 لغاية ما خلصت 1918، وإحنا المصريين بندفع فاتورة ملناش دعوة بيها، لا احنا طرف في الحرب ولا احنا شريك في الحرب، لا احنا مع ولا ضد، لكن عندنا احتلال انجليزي. يعني ايه دفعنا الفاتورة؟ يعني اجراءات قمعية. يعني ايه اجراءات قمعية؟ يعني بندفع فاتورة، ندفع فاتورة صعوبات اقتصادية، اجراءات قمعية، بلد في حالة حرب، في احتلال انجليزي، الانجليز بيحاربوا في الحرب العالمية، فاحنا طول الوقت بندفع الفاتورة. ارهاق شديد جدا على المصريين، ومشاعر من الغضب بتتنامى لمدة 4 سنين واحنا بندفع فاتورة، والقصر ساعتها ساكت ومكتفي بالحماية البريطانية ومفيش أي رد فعل. من هنا كانت البدايات الشعبية الأولى إن احنا نبدأ نفكر، هو احنا ليه ندفع تمن حاجة احنا مش شركاء فيها؟ هو امتى احنا هنبقى بناخد قرارنا وبنملك قرارنا؟ امتى هنتملك بلادنا كمصريين،
كانت الشرارة الإجراءات القمعية والأوضاع الاقتصادية اللي المصريين هبوا ضدها في ثورة 19. الإحساس الشعبي ده بالغضب المتنامي دفع القيادات السياسية إن هي تتحرك وتعبر عن الناس، وده دايما دور السياسي. فكان سعد باشا زغلول طبعا وعبد العزيز فهمي باشا وعلي شعراوي قرروا ان هم في وقتها يقابلوا السير وينجت اللي هو الحاكم البريطاني او المندوب السامي البريطاني على مصر، ويقولوا له احنا عايزين نروح لندن ونحضر مؤتمر الصلح، وان احنا نزور لندن ونعرض مطالبنا بالاستقلال، وكمان نحضر مؤتمر الصلح اللي موجود في فرنسا. وده كان برضو في الخلفية التصريحات للرئيس الأمريكي بعد الحرب العالمية بحكاية حق تقرير المصير، كانت جديدة وقتها ودفعت شعوب كتيرة إن هي تفكر إزاي إن هي تستخدم هذه الجملة بإنها تستقل بعيد عن كل أنواع الاحتلال اللي كانت موجودة في الوقت ده. المهم سعد باشا زغلول بهيئته الجميلة لبس بدلته والسديري والكرافتة طربوش، الهيئة اللي كلنا نعرفه بيها، ركب عربيته كان وقتها اللي نقدر نقول عليها حنطور، عربية بحصان، عشان يتوجه إلى السير وينجت. الحقيقة كان ده شكل المركبات وقتها، وسعد باشا زغلول بالحصان الواحد ده قدر ان هو يغير التاريخ المصري. احنا دلوقتي بندور على عربيات لغايه 200 حصان و180 حصان، لكن حصان واحد كان في عربيه سعد باشا زغلول ادى الى انه يتحرك للقياده البريطانيه يطالب بالاستقلال. حصل شد وجذب كتير في هذه الجلسه، لكن في النهايه السير وينجت الحقيقه ما قبلش الطلبات دي ورفضها، وكان ده الديبيت او الحوار ما بين القيادات وقتها. طيب لو السير وينجت ما قبلش العرض بتاعنا باننا نروح لندن او نروح فرنسا مؤتمر الصلح، هنعمل ايه؟ ده كان السؤال الكبير. في الوقت ده كانت الشخصيات اللي بنتكلم عنها شخصيات مستقلة إلى حد ما، ففكروا إنه ياخدوا معاهم شخصية حكومية. زي ما عرفنا كان كمال حسين رشدي، ده كان شخصية حكومية موجودة، خدوها معاهم عشان يبقى يعني في تمثيل في جزء من الدولة. راحوا قعدوا مع السير وينجت. لما راحوا للسير وينجت طبعا بيكلمهم من حتة عالية، مندوب سامي بريطاني محتل البلد بقاله سنين طويلة، فبيكلمهم من حتة عالية، مش عاجبه كلام. انتوا مين؟ بتمثلوا ازاي الشعب المصري؟ شد وجذب زي ما قلنا. تخلص الحكاية على كده ييأس المصريين؟ لا، ما بتخلص، وبيفكروا في طريقة جديدة وبداية جديدة يعرضوا بيها طلباتهم. طبعا لما فكروا كتير يعملوا ايه، ازاي يعدوا المطب بتاع انت مين؟ انت جاي تكلمني باسم الشعب المصري ازاي؟ جت الفكرة العبقرية. الفكرة العبقرية هي فكرة جمع التوكيلات. الحقيقة الفكرة دي اتولدت لانه 3 كانوا محامين، كانوا خريجين كليات الحقوق، ومن اليوم ده الحقيقة ابتدى الارتباط ما بين خريجين الحقوق وما بين ممارسة العمل السياسي. فكروا انه ازاي نبقى بنعبر عن الشعب المصري، خلينا نجمع توكيلات من الناس بتقول ان دول ممثليننا، دول اللي بيعبروا عننا ودول اللي بيعبروا عن رأينا. دي كانت فكرة رائدة في التاريخ وجديدة، كانت في وقتها يونيك، متفردة، محدش خالص عملها انه يلم توكيلات الشعب المصري عشان يعبر عن افكارهم. وهنا خرجوا من مطب انتوا مين وانتوا جايين تكلمونا باي صفة. جننوا الانجليز، جننوا هنا وجننوا في انجلترا في لندن. والحقيقه كانت المساله دي انهم حتى اتبعت خطاب من الحكومه الانجليزيه للسير وينجت، انت ازاي تسمح بحاجه زي دي، وازاي تتلقى طلبات، وازاي تسمح ان ده يحصل؟ هو الحقيقه ما سمحش، هو الحقيقه تلقى، وده كانت رغبه عارمه وموجه عارمه كبيره جدا من الشعب المصري انه ازاي يعرض طلباته بشكل مختلف. ما هو الشعب ده دايما مبتكر، يخرج حاجات كده جديده في اوقات جديده، والحقيقه بتبقى حاسمه. كانت فكرة التوكيلات لسعد زغلول ورفاقه فكرة حاسمة في مسار ثورة 19. الملحمة اللي سطرها الشعب المصري في التوكيلات اللي تمت بطريقة عشوائية، ناس بقت بتتحرك يمين وشمال في القرى والنجوع والصعيد وجه بحري، في كل حتة المصريين بيجمعوا توكيلات لسعد زغلول. المصريين بيقولوا لا، ملحمة كبيرة، لكن الحقيقة لم تقنع هذه الملحمة الإنجليز، وقرروا
عدم سفر الوفد لانجلترا. ولما ابتدى سعد زغلول ورفاقه يتحركوا عشان يروحوا مؤتمر الصلح في باريس اللي هتحضره كل الدول اللي كانت في الحرب العالمية الأولى المشتركة فيها، في الوقت ده الإنجليز لما كان في تحركات عشان يروحوا لندن قدروا يمنعوها، لكن ابتدوا يلمحوا تحركات إن الوفد يروح مؤتمر الصلح في فرنسا. هنا خدوا قرار مباشر بنفي سعد زغلول ورفاقه في مارس 1919 لجزيرة مالطا، ودي الحقيقة كانت أول حادثة من نوعها. من اليوم ده وشرارة الغضب الكبرى انطلقت في كل ربوع مصر، وأصبح سعد زغلول أيقونة كبيرة جدا. اتحركت التحركات في كل مكان، نادوا بالاستقلال، صمموا على أنه طلبات ثورة 19، صمموا على حق تقرير المصير، صمموا على الاستقلال التام أو الموت الزؤام، الشعار اللي اترفع من أول يوم. ومن هنا كان نقطة تحول كبيرة وبداية النجاح الحقيقي لثورة 1919 وكتابة سطر جديد في التاريخ المصري بيعبر عن كرامة وعزة المصريين. كنا في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن ثورة 19، النهاردة بنكمل وبنتكلم عن الظاهرة الأيقونة الجديدة اللي كانت جديدة في واقع السياسة وقتها، ظاهرة جمع التوكيلات، واللي بتعرفك قد ايه المصريين دول مبتكرين ومبدعين، ازاي بيحبوا بلدهم، ازاي بيلتحموا مع قيادتهم الوطنية. بطبيعة حال اي احتلال واجه المصريين بالرصاص لما قرروا يغضبوا للي حصل مع سعد زغلول ورفاقه سقط الشهداء، لكن دمائهم وحدت الصفوف في الجنازات والمظاهرات. اطلق المصريون في وسط الاحداث كلها الشعار الوطني الأعجوبي اللي مازال بيعيش بينا لغاية دلوقتي: يحيى الهلال مع الصليب، يحيى الهلال مع الصليب. كمل معايا بقى علشان اللي جاي هيخليك تشعر بالفخر والمحبة والتسامح والوحدة الوطنية قولا وفعلا. واللي ارتبط بإطلاق شعار يحيى الهلال مع الصليب الرد على محاولات الإنجليز بمحاولة الوقيعة بين المسلمين والمسيحيين. انتوا عارفين إن مسألة استغلال الأقليات دي مسألة قديمة بقت مستهلكة، بس بيستخدموها من زمان الإنجليز. إنه كانوا بيستغلوا بعض الحوادث الفردية، بس كان الرد العملي بخطبة الشيخ مصطفى القاياتي في قلب البطريركية المرقسية بكلود بيك في الوقت ده، ليطلق نداء حي على الثورة، حي على الثورة، زي ما قالت المصادر التاريخية. تعرفوا الأذان بيقول حي على الصلاة، حي على الفلاح، ولكن أذان الثورة كان حي على الثورة. ولم تكن خطبة القمص سيرجيوس في الجماهير في أكتر من موقع، منها منبر الجامع الأزهر الشريف. تخيلوا معايا عظمة المصريين لما قمص مسيحي قائد في الكنيسة، قس كبير، بيخطب على منبر جامع زي الأزهر. كان القمص سيرجيوس خطيب مفوه، وتردد كمان ان سعد زغلول من كتر اقتناعه بسيرجيوس اطلق عليه لقب خطيب مصر، وكمان قال عليه خطيب الثورة الاول. خطب سيرجيوس من الازهر، ونقلت مصادر تاريخية انه اعلن من منبر الازهر الشريف انه مصري اولا ومصري ثانيا ومصري ثالثا، وان الوطن ما يعرفش مسلم ومسيحي، يعرف بس مجاهدين من غير تمييز بين عمامة بيضة وعمامة سودة. النهاردة جاي أكلمكم على معاهدة 1936، بس خلينا قبل ما نتكلم عايز أفكركم بقصة الحب الجميلة اللي جمعت بين عمر الشريف وزبيدة ثروت. فاكرين فيلم في بيتنا رجل، فيلم الأبيض والأسود الجميل اللي كنا كلنا بنشوفه؟ الفيلم ده الحقيقة في ناس كتيرة ربطته بمعاهدة 36، الكلام ده مش مظبوط. حتى حسين توفيق اللي استضافه، اللي قام بدوره عمر الشريف، واللي استضافه على فكرة في الفيلم حسن يوسف لو تفتكروا، اللي هو في الأصل كان إحسان عبد القدوس. كل القصة الجميلة دي اللي بتعبر عن الوطنية المصرية في زمن الأبيض وأسود الجميل والسياسة المصرية والمقاومة والوطنية الأصيلة، كل الفيلم ده ما كانش ليه علاقة بمعاهدة 36. أنا بس بصحح المعلومة، ويلا خلينا بقى نقعد ونشوف هي إيه معاهدة 1936. بص يا سيدي، فاكر لما اتكلمنا عن ثورة 1919 في الحلقات اللي فاتت؟ ده كان مسار من كفاح الشعب المصري وهو بيدور على استقلاله. فاكر شعار
الاستقلال التام او الموت الزؤام، قصه كفاح مصريه كبيره. عارف لما الشعب المصري خد الاستقلال ولو جزئي في 15 مارس 1922، الاستقلال ده كان فاتحه ان احنا نبدا في خطوات لمعاهده 1936. كفاح الشعب المصري مسار طويل في محطات، زي محطات ثوره 19، زي 1922 لما خدنا الاستقلال الجزئي، بس طول الوقت هو مسار من الكفاح العظيم والتعبير عن الشخصية المصرية. تعال بقى عشان نروح لتفاصيل أدق بكتير في معاهدة 36. في 2 مارس 1936 انطلقت مفاوضات معاهدة 36. كانت في قصر الزعفرانة. أيوة، قصر الزعفرانة اللي انت تعرفه اللي في مصر الجديدة القائم ده كان شاهد على تاريخ مصر. انطلقت مفاوضات كتيرة وطويلة، شد وجذب عشان مصر تنال استقلالها، لغاية ما اتوقعت هذه الاتفاقية في 26 أغسطس 1936 في وزارة الخارجية في انجلترا، في لندن، قاعة لوكارنو الشهيرة في وزارة الخارجية البريطانية. الحقيقة كان ده فصل مهم من فصول التاريخ المصري، وما نقدرش نغفل اللي قاله هنا عمنا نجيب محفوظ لما قال انه اتفاقية 36 اللي نصت على زيادة عدد الجيش هي اللي فتحت الباب، ولو بشكل كده مش منظور وخافي من تحت لتحت، يعني فتحت الباب عشان يبقى عندنا زيادة عدد جيش، وده اللي مهد عشان يبقى عندنا في يوم من الأيام ثورة 1952 اللي قام بيها الضباط الأحرار. دايما بنشوف ان التاريخ حلقات بتوصل لبعض، مسلسل دايما بيكمل بعضه لغاية ما نوصل للفصل الأخير اللي بنعيشه في مصر من الحرية والازدهار. النحاس باشا بعد معاهدة 36 خرج على الجماهير، الشعب يخاطبهم. 36 هي خطوة على طريق الجلاء، ولن نتوقف حتى يتحقق الاستقلال التام. مصريين ما كانوش راضيين قوي عن معاهدة 36. ما تهاجمش بس من عموم الناس، اتهاجم كمان نحاس باشا في البرلمان، وراح البرلمان وقال جملته الشهيرة: أعرف أن هذه ليست النهاية لكنها بداية الطريق. نحاس باشا طول الوقت كان بيحاول يدافع عن جزئية الخطوات للحصول على الاستقلال، لكن كان المصريين طول الوقت بيدوروا على الاستقلال التام أو الموت الزؤام زي ما احنا شفنا في شعارات ثورة 19. بنود الاتفاقية بتاعت 36 كان فيها شوية بنود، انه ينتقل الجيش البريطاني يروح عند مدن القناة، بس امتى؟ لما المصريين او مصر تبني السكنات على احدث مستوى، ان الجيش البريطاني ما يزيدش عن 10,000 واحد في حدود السلم والامن، لكن لو زاد وفي حملات او في حروب تقدر بريطانيا تزود العدد زي ما هي عايزة. مجموعة من الشروط ما كانتش عاجبة المصريين، وطول الوقت كان النحاس باشا يحاول يقول للناس ان دي خطوة على الطريق، لكن في نفس الوقت الشعب ما كانش راضي. فضلت حلقات معاهدة 36 وانه ازاي الشعب اتعامل معاها وازاي القيادة السياسية تتعامل معاها، لانه دايما الناس بتبقى طالبة المطلب الاخير والعنوان الاخير، لكن الساسة والقادة بيبقوا شايفين انه عشان نحقق العنوان الاخير ده محتاجين خطوات ومحتاجين مسار عشان نقدر نوصل لأهداف الشعب. الاثنين كان هدفهم واحد، مصطفى النحاس والناس، الاثنين كانوا عايزين الاستقلال التام، بس لكل واحد فيهم كان ليه طريقته. خليني اقول لكم انه ازاي المصريين كملوا خطتهم، ساسة وشعب كل واحد بيفكر بطريقته. خطاب المجاميع، خطاب الجماهير، وخطاب الساسة. مصطفى النحاس باشا بصفته رئيس الوزراء في 8 أكتوبر سنة 51 جمع البرلمان بغرفتيه مجلس الشيوخ والنواب، وخطب فيهم خطاب عظيم يعبر عن شكل إرادة الأمة المصرية ممثلة في قيادتها. قال: أنا من أجل مصر وقعت معاهدة 1936، ومن أجل مصر أطالبكم اليوم بإلغائها، فهي غنيمة للإنجليز وغرق لمصر. كوت، يعني قال جملة مهمة قدام ممثلي الشعب، وبالتالي اتنقلت للشعب بالكامل. لما أنا وقعت الاتفاقية دي كنت متصور إنها كذا، لكن هي النهاردة أنا اللي وقعتها، بطالبكم بإلغائها. ودي الحقيقة كانت شجاعة تحسب لمصطفى النحاس وللساسة المصريين في وقتها. في كتابات تاريخية كتير قالت إنه النحاس باشا كمان اتقدم بمشروعات قوانين، كانوا بيسموها زمان مراسيم قوانين. تقدم بمشروعات قوانين عشان يعتبر انه وجود
القوات الإنجليزية هي وجود محتل. طبعا لو تشوفوا الخطة اللي اتنفذت بذكاء شديد، ابعاد القوات الإنجليزية راحت على قناة السويس، يعني خرجت شوية من العمران. ما هو ما كانش العمران زمان واصل قوي لقناة السويس، خرجت شوية من العمران بعد ما زقها بعيد على الأطراف عند قناة السويس، رجع وقال دي قوات غاصبة تعتبر قوات احتلال. والحقيقة ده اللي المشروعات القوانين دي خلتنا نفك الارتباط مع الوثيقة من طرف واحد، ودي كانت شجاعة تحسب في وقتها أمام التاج البريطاني، لدرجة أنه التاج البريطاني اعتبرها إهانة ليه. خليني أقول لكم كمان أن في مذكرات محمد حسين هيكل باشا قال، يعني وكان يبدو مهاجما لمعاهدة 36، إنها ما اختلفتش كتير عن اللي قالته لجنة ميلنر سنة 1920 اللي كان رافضها المصريين، واتكلمنا عن ده في الكلام عن ثورة 19 واللي حصل في مواجهة لجنة ميلنر. بس المفاوضين المصريين في الوقت ده كانوا عايزين يعملوا تساوي عشان يقدروا يخرجوا بالمعاهدة، يقدروا إنهم يحققوا مكاسب. فكان كلام انه والله ده انجلترا هتدافع عن مصر لو حصلت حرب، وكمان مصر هتقدم للجيش الانجليزي تسهيلات، اراضي بقى، طرق، مواصلات، زي ما يكون انها تقدر تقدم للجيش الانجليزي. ده كان شكل المعاهده في 36، ما كانش فيه رضاء مصري كامل، وده كان الكلام الرسمي. لكن خلينا اقول لكم بقى المصريين عملوا، المصريين بقوا يطلعوا على خط القناه يعملوا عمليات فدائيه تجاه القوات الانجليزيه، السكنات الانجليزيه، اعمال مقاومه رهيبه جدا في كل الاتجاهات دفعت الانجليز للاستغراب الشديد من قوه ونضال الشعب المصري. ولو تفتكروا عيد الشرطه بتاعنا ده كان بناء على موقعة الإسماعيلية اللي كان فيها سنة 51، كان فيها عملية مهمة لاستهداف هذا القسم والقوات الإنجليزية، ومنها تخلد عيد الشرطة. حكاية النضال في الشعب المصري هي حكاية تاريخية ما بين الساسة وما بين الشعب، ما بين الإحساس بالمسؤولية في سياسي هيوقع ويروح يتفق ويروح انجلترا ويروح وزارة الخارجية، وشعب بيطالب بالحد الأقصى من الطلبات. معادلة اشترك فيها الشعب والساسة اللي بيمثلوهم، لكن في النهاية كان نتيجتها انه نضال الشعب المصري طول الوقت كان بينتصر حتى على المملكة التي لا تغيب عنها الشمس.